خلي تونس تحل مشاكلها، وحنا اللي احتاجونا رانا هنا، ما احتاجوناش الله يعاونهم وخلاص. تونس تخرج من المشاكل تاعها، أنا عارف فيه طبقة سياسية في تونس اللي تتغلب عليها الروح الوطنية ويسمحوا في حقهم باش تونس ما تنهارش، وما اعتقدش ان تونس تنهار.